سماعات بشكل عام، توصيلات بشكل عام، مكان حلاقه بشكل عام، ستيكرات كشافات بس، ستيكرات غلافات بس. على 950 सारे खोलोगे वो कंपनी का बंदा पूरा नहीं खोलना, पूरा नहीं खोलना, खाली बस हाथ से चेक طيب على 5 ريال، على 5 ريال، على بنك ريال. هنا الحراج، هنا التنزيلات، هنا الكرسيون، هنا التخفيضات. هنا ابو 5 ريال، على 5 ريال. قرب يا الطيب، كبير صغير على 5 ريال. ابو 5 على الشنط، على التخفيضات الشنط، ارخص الاسعار اللي عندنا يا عمي. اي شنطه هذه 45 ريال، 50 ريال. هذه اكثر منها غلطت يا عمي. يلا يا لوط يا بوين، عمنا سمح اليوم، عمنا سمح. رمضان جانا، على التنزيلات يا الملابس على ريال، الملابس على ريال وريالين، الملابس على ريال وريالين. السلام كيف الحال؟ بعيد ولا معك؟ सऊदी नहीं है ये तो दूसरे वहाँ
كم جيت 15 اجيب عارفها